ماكلة ودواء، الصيف والشتوى، والأكثر من هذا مقوية للمناعة ديال الجسم وكتحميك من مجموعة ديال الأمراض الخريفية جديدة وصحية وسهلة واقتصادية. نبداو على بركة الله، وكتخلص حتى من الكوليسترول والدهون الثلاثية. والأكثر من ذلك كنصحوا بها أشهر الأطباء العرب وكذلك اللي من دول متقدمة عالمية. عندنا هنايا حبة من الخيار، وحنا عارفين أن الفوائد ديال الخيار كيجر لينا أولا كيمتص لينا الدهون الثلاثية بشتى الأنواع ديالها، وكذلك كيخلصنا من مشاكل ديال عسر الهضم. كناخذوا منه حبه واحده، وما نساوش انه ضابط لضغط الدم اللي تيكون مرتفع. والاكثر من هذا تينفعنا حتى بالنسبه للناس اللي تيبغيو ينقصوا الوزن وعندهم مشكل ديال البدانه وزياده الوزن. عندنا هنايا الخس المعالج لفقر الدم والانيميا. كناخذ تقريبا واحد 6 ديال الوريقات اولا 7، كنغسلهم نخليهم ينشفوا، ومن بعد كندوز وكنقطعهم. وهنا عندنا البرقوق اللي معروف بالفوائد ديالو في علاج والتخلص من مشاكل الجهاز الهضمي. غادي ناخذ 4 ديال الحبات راها كافيه، وبالنسبه للثمن ديالهم راه تيكون جد مناسب بحيث انه ما تيفوتش نهائيا 7 دراهم فقط كيف كتشوفوا معايا. غادي نقطع هاد المكونات، غادي نحيد منهم العظم، ولا لقيتو الاسود يكون احسن وافضل لانه معالج لفقر الدم والانيميا، وكذلك تينفع بشكل كبير في تقويه الجسم ورفع نسبه الشبع في الجسم ديالنا. انا من بعد ما قطعته، انا هاد السلطه شخصيا عندي وحده في طنجره وحده في فمي، جد مهمه بالنسبه لي وكتعجبني بزاف بزاف بزاف. وحتى بالنسبه الوليدات كنعتمد عليهم بحيث انها غنيه بالفيتامينات بشتى الانواع ديالها. هكا كينصوبوا وكولوا، وتنديرها لهم حتى في الكوتي مرات كثيره وعديده. من بعد ما قطعت بهذا الشكل، غادي ناخذ سكينجبير اولا الزنجبيل المضاد للالتهابات المقوي للمناعه خلال هذه الفتره الخريفيه والشتويه، اللي ما كيخليش عندكم مشكل ديال الكحه والرشح والسعال وضيق التنفس. غير هو تيكون خضر، وكذلك كيحرق لنا الدهون كيف سبق وذكرت بطريقه سريعه وسحريه. وهنا من بعد ما غادي نقطع هاد المكونات، غادي ناكل عاوتاني طريف اخر، وغادي ندوزو للمرحله المواليه اننا غادي نضيفو الدرسين امام او ما يسمى بالقرفه البلديه، قياس تقريبا واحد نصف ملعقه منها. هكا كاين شلاضه كليتها غا هكا فوالا. وغادي نخلطو مع باقي المكونات. بالنسبه للناس اللي تيكون عندهم وليداتهم تيبغيو الحلاوه، فتنفضلوا اننا نزيدوا واحد 2 معالق كبارين ديال الزبيب اللي تيكون ديجا مرقد قبل، هذه من جهه. ومن جهه اخرى كنضيفوا كذلك القليل من السكر الفاني اللي كتكون فيه نسمه جديده وجد رائعه، وكذلك كتشجعنا باش ناخذوا لا سالاد ديالنا. وهنا غادي نضيف المكونات اللي سبق وذكرت، غير هو بالنسبه الناس اللي عندهم ارتفاع ضغط الدم ما يستعملوش هاد الاعشاب اللي سبق وذكرت، يكتفيو بالمكونات قبل فقط. وها هي واجده، وما بقى لي غير نقول لكم بالصحه والراحه، اعتمدوها لوليداتكم باش هكا ما تعانيوش من مشاكل صحيه.